رجعها على ال stand. راح اوديه لولد صاحبي بحي الجامعة، خليه يفحص الدراجة مالته ويشوف ايش بيها. انا هم دائما اصلح يمه. شلونك استاذي؟ شلونك زين؟ الله يسلمك. الولد دراجته عاطلة. زين، البليك بيه نارية، تمام، بس ما تشتغل، يمكن كربريتر واسخة. عندك بالمحل والله شوفنا ايش عندك، ايش عندك متوفر؟ بنزات بوكسر، ايه، بنزات دايوان، سيارات دايوان، استهلاكات عندنا، دهون اشياء هاي عندك؟ حلو. امازويل، oil، لكي مولي. حلو. عنوانك وين باشا؟ حتى اللي يريد يصلح يجي يمك. حي الجامعة. ايه. 66. حي الجامعة، شارع 66، قرب مستر فود، قدوس الجبوري. يجي هذا عنوانه وحياه الله. شكرا استاذي، شكرا لك. فورزات حتى بطح، حتى بطح يصلح ما شاء الله.